مساء الورد، مساء الحب، مساء الياسمين، مساء الطاقة الايجابيه. اختي، انا وليتي كنمسي عليكم، بقيت كنصبح عليكم. المهم غزالات ديالي، احبكم في الله. فيديو جديد. اختي، ما تديوش على هذا الصوت، بدا كيبرا كيجيني شوية مبحبح. واختي، الناس البريكيكات، المتابعات البريكيكات ديالي، اختي شوفوا راني صبغت البيت، درتو في الباج. اغلبية منكم قالوا الباج، وانا فعلا كنت غندير له الباج لان الباج كيعطي صراحة بان البيت كبير ومتيسع ومضوي، كان في الموف. المهم باش هاد الصباغه، المهم عرفت شنو الصباغه ياك، وما كنفهمش اختي فاش ديال الصباغه، ودار لي فوق منها واحد ال colle باش قال كتثبت الصباغه، حيت انا راكم عارفين بلي غير كاريه، ما يمكنش ندير شي صباغه يعني الخيال ولا شي لعبه. نقدر دايرة صباغه زوينة في الصاله ولكن هنا ما واخا، رغم ان بيت النعاس زوين. المهم تلفزتي كلشي، واهم شيء الراحة النفسية اختي. صافي. المهم اختي، شوفي les commentaires اللي كتكتبوا. اختي، الله يسهل على كل وحده قلبها زوين، والله يسهل على كل وحده كتبغي الخير لشي وحده. وشوف، قل خيرا او اصمت، هذه بعدا انا كنعرفها. ما شاء الله عليكم، كتقولوا اختي غير العسل من فمكم نتوما. والله ديما كنقول لكم اللي كتكتب شي commentaire كتعبر على راسها. المهم اختي، فئات تنقسم، اغلبية الناس، اغلبية سواء هنا في العرايش او نتوما، كيقولوا لي ما تحسبوهاش عاود تمشيو بعيده، هي ناري شي وحده شي دير في مسخوطه، تجمعوا راسكم. شي وحده كيقول ايمان تشونجيتي بزاف، ايمان تبارك الله حتى وجهك تبدل. ايمان، راه بنات راسكم الراحة النفسية راحة الانسان راه هي كلشي. راه ملي كترتاحي راه صافي انتي حياتك كتبدل. انا ما مساخط، انا تقولوا عاود كنحرضكم. تجلسي في دارك، جلسي حدا ديك قرع بوطليصه ديالك. احنا اختي ما قلنا لكم حتى شي حاجة وردونا باغيين نفرقوكم، ما عرفت شنو باغيين نديرو. المهم اختي، كنحماق عليكم. الناس اللي كيدخلوا جداد لقناتي، مرحبا بكم اختي والف مرحبا. وهاد القناة راها مجرد واحد القناة كتعطي واحد النصائح، انا ماشي كندير ترفيه ولكن كنعطي نصائح au même temps. كنجمعو بزاف اللي كتعجبو الحوار معايا ويتفرج فيا، وكاين اللي ما كيعجبوش. حنا ما يمكنش نبغيو كلشي وما نبغيوش كلشي بغينا، فراه ما كايناش غير الله سبحانه وتعالى. كاين اللي كيعطيه القبول عند الناس، واللهم لك الحمد، هاد الميزة كاينه. المهم ايوا اختي، بغيت نقول لكم هذا النهار انا خرجت انا وبنتي الصغيره، اغلبية نخرج انا وبنتي الصغيرة parce que الكبيرة عندها كيكون عندها امتحانات وهادي وهادي. اختي، خرجت وزبلتها. انا وقت ما كنخرج انا مختيش بقى نخرج، انا يدي فيهم الدودة، ما عرفتي ما. المهم صافي، يدي فيهم الدودة اختي، زبلتها. مشيت اول حاجة شريت هادي، لقيتها. انا راه عندي، شوفوا عرفتي شحال عندي ديال الشوانط؟ واه يا اختي، بعدا راه واحد جوج صوفر، وفي البيت اللي هي عندي ثلاثة. اختي، كنحماق على الشوانط وما كنسافرش بزاف، فهمتوا؟ زعما تقولوا عندي الطيارة كتسايني ولا المطار، ان شاء الله يا ربي ما كنسافرش بزاف. اختي، ها هي شريت هادي اختي، لقيتهم دايرين لهم الناس اللي في عرايش جنان باشا، داير لهم واحد السيد 150 درهم. هادي راه كبيره، ها نتوما. المهم اختي، زبلتها وشريتها، عجبني فيها هنا الكود. كاين واحد النوع ما فيهش الكود هنا، كيكون فيه هنا، كيجي مقمقم. المهم وما كيجيش. هذه اختي عجبني فيها الكود. المهم هذه ملي غنعمرها بالفلوس ان شاء الله يا ربي، الله يرزقني ويرزقكم، نكون خارجه في المطار ونطلقها. المهم ويكون شي عمره ان شاء الله يا ربي، شي عمره ولا شي حجه، ما تعرفوش شنو جاي موراها، نمشي لماليزيا هذه يا ربي. المهم اختي، نوريكم، كنوريكم المشتريات اختي. واش المهم انا شريت اختي هادو، عجبوني، هما كيتباعوا 3 pièces. bien sûr ما شريتهمش عامرين، انا عمرتهم. هما كيتباعوا 3 pièces، ولكن انا خديت غير جوج. مبغيتش ناخد، بغيت زعما ناخد ثلاثة د البياسات بزاف عليا، قلت ناخد غير جوج حسن. هادشي اللي قلت. المهم اختي، خديت هادي غنبقى ندير فيها مكياج، وهادي خديت فيها داك، هادي بحال ال rangement، فهمتوا البنات؟ خديت اختي هذا، كيجيو واعرين. المهم انا نوريكم حاجة بحاجة وانتم شوفوا. هذا اختي زوين، كنبغي نغسل. انا راه عندي في الكحل وعندي في الموف، عندي اختي عندي. المهم خدينا الاحمر. شوفوا، فتحوا راسكم. وخسروا على راسكم. وهادوك اللي كديروا الذهبات، انا سمعي نصحتكم بالذهب. الذهب نديروه من مور شكون؟ كرعبوط الليصه. لكن عندك اختي 100 درهم راه ما غاتجيبلكش الذهب، عندك 200 درهم راه ما غاتجيبلكش الذهب. خسري على راسك اختي، خسري خسري خسري، شري اختي، تفطحي، ما تخليش راسك فيك الكبت ديال شي حاجة، شري باش حسن منك هادوك. دابا نوريكم واحد سيس، استغفرت الله، واحد نوريكم شي سهل العيد، قنيدر هاد العيد ان شاء الله يا ربي كتب لنا. bien sûr شاريه قندوره وشاريه كلشي، ولكن ما شاريش الحولي اختي، مازال اختي ما كتبيش الله نشري حولي ماشي دابا. المهم اختي شريت هادو فلوس الحولي اختي مازال ما كاينينش، تيجيبهم ربي. هانتي شريت هادو اختي، ندير لهم هنا، شفتهم في الحمر. الصراحة قريت النمر، انا مضروبة على النمر، ولكن اختي ما شريت اختي هاد المقيطات هادو غير 5 دراهم، من ضروري يكون فيهم النمر. شفتوا المتتبعات اللي كيعرفوني قدام راه كيعرفوا قصتي مع النمر، انا النمر. ايوا اختي وزدت هادو، عقلتو عليهم، زدت هادو داك النهار خديت جوج ب5 دراهم، دابا قال لي 3 ب10 دراهم. قلت نتايا كذاب، خصك تبيع لنا 4 ب10 دراهم، حقاش ديك النهار بعتي جوج بعتي جوج ب5 دراهم. نصب عليا. هادو اختي انا كنحتاجهم في السفر، déjà وريتهم لكم تقاسمتهم معكم، هما عندي هنا اختي. الا ما سرقوهمليش بناتي، حيت انا واخا كنعي ما نخبع راهم عندي لهي، ما عنديش كي نجبدهم. المهم غنشوف اختي مع هما، ها هي، ها هما، ها 3 وهادي والاخرى عندي تما. دابا عندي 4. هادي اختي انا كنكون مسافرة كندير دابا كنعمرهم كنخليهم. هادي كندير فيها الشامبوان، هادي كندير فيها الماسك، هادي كندير فيها bain douche، وهادي كندير فيها اما كريم، واخرى كندير فيها داك جلد الوجه، وما كيهزوش l'espace، والصراحة كيخليو لك اتساع، ما كتبقاش هازه الثقول زعما وكتعمر. اختي انا هادو خذوهم، خذوهم البنات، ما تعكزوش، خذوهم واعرين. ايوا اختي شنو خديت؟ البنات اللي كيسولوني على ال démaquillant، اختي انا هاد كنستعمل هذا، اما داولي يا ربي. انا بناتي علاش كتسرقوني اختي؟ انا ما درت لكم والو. المهم هاد ال démaquillant والله كان عندي هنا، هزاتو لي بنتي الكبيرة، عاطياها ديالها كتهزي ديالي. هذا امالفي رخيص داير 20 درهم. شوفوا البنات باش نقول لكم واحد النصيحة، راه ال démaquillant راه واخا يبقاو يكذبوا عليكم ويقولوا لكم لا هذا لوريال هذا، راك شوف la marque لوريال واعرة، des marques كاين زوينين، ولكن اختي راه غير الثمن راه بحال بحال، يعني راه ما كاينش الفرق، راه كيمسح ما عنده حتى شي كيزيدك ولا كينقصك، راه هو مجرد effaceur صافي. اختي كناخذ هذا ديال امالفي ديال 20 درهم، صراحة واعر زوين اختي انا كنستعملو. وهذه الصغيرة خديت واحد ال concealer د لوريال، هذه داير 100 درهم، واعر ثقيل، رغم انني ما كنستعملش انا بزاف، كندير هذا زعما الصراحة شحال ما استعملتو، دابا عاد ناوية نستعملو، شحال ما استعملت هذا الشيء. وخلاص خديت الريسيل د اسونس، هذا يلاه جديد خديتو حيت الاخر بدا شوية كيتلاشى، وانا قبل ما كيتسالى لي بشهور عده كنشريه. وخديت هاد ديال خديتها 5 دراهم، واعرة البنات وي دايرة. دابا نوريكم رسمه الشفايف، ملي كتبغيو تكبروا الشفا كنديروها اول حاجة كنديرو كطراسي لتحت ياك، وكتجي الفوق هنا لهاد الخط هذا كديري، شفتو كي كتكبر من هنا ومن هنا الى درس، ومن بعد كديري ها كتهودي ها وكتطلعي هنا، كتطلعي هنا، كديري واحد الخط الوسط، كتبقاي تعمري. بالنسبة للتعمار الشفا ما كنديروش هكا من تحت للفوق، صافي اختي، وكتجي هكا مبومبيه. انا وريتكم اختي هادشي اللي خديت. اجي نتايا ايوا اختي، وخديت واحد الحاجة. المهم صافي انا خسرت فلوس، خسرت الفلوس هاد النهار، خسرت راه نبكي. خديت واحد السويك ديال شانيل، المهم كاين اللي غيجيه مبلدز، ولكن هادو راه tendance مزيونين، هما خرجوا déjà. انا déjà عندي واحد، ها هو هذا راه اصلا هو اللي خرجت به هاد العشيه، ها مازال عندي فيه قجع قلي. هذا Louis Vuitton واعر واعر الناس. انا كنت خديتو الصراحه، كنت خديتو كانوا يلاه بانو، كنت خديتو بشي 200 درهم وقيله ولا اكثر، والله ما عقلت واش 250 ولا 200 المهم شي هكا، اكثر من 200، اكثر من 250 كنظن كاع. هذا كنت خديتو عنده دابا العام اللي فات، واعر اكثر وقيله اكثر اكثر. هذا كبر منه، هانتوما تشوفوا الفرق. انا بغيتو كبر، ما بغيتوش صغير، حيت ما عنديش في الابيض نهائيا. وانا كيعجبني هذا le style، كيهز كلشي، كيهز اختي صراحه. وليت ما بقيتش كنبغي السيكان الصغار، وليت كناخذ السيكان الكبار اختي. غيتا اجي ماما، كاينه ديما بنتي الصغيرة كنسخرها، نعطيهم رده، كتسخر لي بزاف اختي. انا وليت كنبغي هذا حيت انا عندي صنيدله في البيض ديال الصيف كنلبس. ماما جبتي لي داك، ما تبانيش، جبتي داك اللي خديت ديال النمر ديال العيد اللي خدينا قبيله، راه الفوق في sachet في الماريو، ما كتبانيش، غير ساقط لي عندك نبان هذيك. ميرسي حبيبه ديالي، bye bye. خديت اختي واحد. مهم وحده قالت لي، كتقول لي ما ترديش، نرد ولا ما نردش؟ قالت لي كتشبهي الشيخات. ايه اختي اجي كوني شيخه. عارفه الشيخه شحال كيتغرم عليها؟ عارفه الشيخه شحال من راجل كطيح يا مسخوطه؟ راه الا شاف راجلك الشيخه راه ما عمرو رجع يدور بك. سيري في حالك، كنعرف نشطح. خديت اختي هادو اللي خرجوا tendance دابا. شوفوا انا قيستها وقلبتها. الهشك بشك يا كاع تاع العيد، هادشي كيشنشن بهذا ديالها. المهم هذا ما كيجيش هكا، normalement كيجي هكا. المهم اختي ما تضحكوش عليا، بنتي كتضحك عليا. لا لا ديالك لا. المهم اختي ما عرفتش انا نهار العيد كي غنلبسها. المهم ما عرفتش اختي، كتجي مزيونه صافي اختي. انا النمر انا normalement غنلبسها هكا، ايوا صافي اختي ماشي هكا. المهم هادو اختي دايرين 120 درهم، مع كيكون الشعر مطلوق كتبان كتر، غتبان كتر كيكون بنادم مقاد راسو. وهادي نهار العيد. واختي شريت لبنتي الكبيرة وحده بحال هكا، ومش بحال هكا bien sûr ديال البنات، خديتها لها. كتبغي ال simple، ما كتبغيش هادشي. انا اللي مشنشنه خديت هادي. وبنتي الصغيرة حتى هي خديت لها بحال اختها، خديتهم بحال هادو اختي 120 درهم. صراحة الثوب ديالهم زوين، هادو 120 درهم اللي عندها الاخر. انا كنت غنطلبها من تيك توك ولقيتها ب 120 درهم، فقلت علاش ما ناخذهاش من هنا. انا كاين فيهم اللي ما كيشنشنوش، كاين اللي كيشنشنو. انا عزيز عليا الزغنين بحال ديك القط اللي كيكونوا دايرين له داك الجرس هنا، خصني يعرفوني انا دايزه هنا في الدار. صافي اختي هادشي اللي خديت، تخورت تخويره الزمان، مشاو لي فلوسي، ضاع لي كلشي، ما بقاش عندي فلوس. صافي كيدخلني شي ريالات كنخدم كتجيني التيكو كتزنقه. والعيد جاي، ايمان جمعي الفلوس، ايمان متبقايش تخسري بزاف، ايمان جمعي الفلوس، ايمان لا ما تجمعيش ايمان فلوس، طحي راسك ايمان. صافي اختي هادشي اللي شريت. هادشي اختي شريت الشنطة، جهزت راسي، شريت الشنطة وشريت ال sac وشريت هاد التويشيات اللي وريتكم. كنت باغا نصبغ هاد النهار اختي ما صبغتش حتى الصباح، جاني العمود العكز، حقاش نهار الخميس معروضة. صافي اختي بغيت نصبغ ونقاد شعري. عندي واحد الشعر واحد الكلابسات les stickers عرفتوهم، غنلصقهم لي من التحت من هنايا. تقوليش اختي حرام وداكشي، الله يرحمكم الوالدين، خليوني نطلق هوايشي، خليوني. صافي اختي انا غادي نلصقهم حيت باش خصني ضروري نحضر بهم. صافي اختي هادشي اللي كاين. المهم اختي احبكم في الله، انا كنحماق عليكم قسما بالله البنات، انا كنحماق عليكم. انا كنوريكم هادشي علاش كنوريه لكم؟ بزاف د الناس غيقولوا. واش هادي جيعانه، واش ما عمرها شرات. هادشي عادي بسيط اختي. انا كنوريكم هادشي، وكاين واحد الفئة غيفهموها صح. شكون هما الفئة؟ انا اختي كنوريك هادشي مغزى منه انك تهلاي في راسك، انك شوف كتدخلي بواحد الطاقة ايجابية. ماشي المهم شحال يبقاو عندك، المهم انتي كتدخلي بواحد، عرفتي، واحد النفسية مرتاحة، وكتدخلي لدارك عاجبك الحال. اختي كتفوها بزاف، كتدخلي اختي عاجبك الحال وكتدخلي في شكل. المهم ملي كتخسروا الفلوس كاين الطاقة الايجابية ديال المراة، ماشي بالضرورة. شوفي واخا ما يعطيكش راجلك شي فلوس كثيرة، انا هادشي ما كنشريوش كل نهار، حيت بزاف في ال social media خرجوا على امه الناس، كتبقى تشوف مسكينه هذا كيشري لها وهذا كيشري لها، وكتنوض حتى هي كتبقى تقول راجلها، كدير المقارنة. راكي الا درتي المقارنة هتخرجي هي على راسك، فهمتي؟ ديك القرعبوط الليحه اللي عندك ماشي بالضرورة عاود ما يعطيكش كاع، الا كان محزوق ماشي ينتحر، الاخر يتهلا في مرتو، حيت الراجل اللي كيتهلا في مرتو ربي كيكرمو قسما بالله. شكون واقعيين الراجل هاد صراحة ديك mon ex كان في هاد القاعده، يعني كان اي حاجة ديال، يعني ما كيعزهاش في الدار ديالو، عنده مرتو وولادو الاولوية. عيدو بالله باش اختي، واخا كنتفوه بزاف، ما علينا. كنجمع على من الزنقة العين وكنجي لعندكم مساكن نتوما. المغزى اختي من هذا الفيديو هذا باش تنوضي اختي تانتي، الا عندك 20 درهم وخرجتي اختي وكليتي ب10 دراهم في ملبانه وشريتي اختي، راه كترتاحي وحق الله. هادشي اللي كاين. اختي انا كنوصل لكم واحد الرسالة وانتم فهموها. انا في فيديوهاتي شوف بزاف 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 د العيالات، انا كل وحده، باش نقول لكم واحد القضيه، انا كل وحده من ال commentaire اللي كتكتب لي كنعرف شخصيتها. هذه تجيكم غريبه، كل وحده من ال commentaire اللي كتكتب لي نقدر نلمس واحد الروح فيها بلا ما تحس. واش هادشي ب l'expérience اللي مدوزه في حياتي ولا ما نعرفت. واحد السيدة مسكينه قالت لي ايمان كتشبهني، قاستك بهيام. اختي انا لا علاقة لي بهيام نهائيا، اش بهيام اختي؟ هي مسكينه الله يطلق صراحة psychiatre. انا باش تعرفوني انا راني انا bien sûr وليت في شكل دايرة وحق الله، وليتي كان الهضرة وبقات. شوفي كتكوني قارية قسما به بالمرات كلمات بالفرنسيه كيخرجوك بشي كلمة كتحشمي حدا شي شخص كيقول واش هادي قارية ولا ما قارياش، فهمتي؟ انا لا علاقة لي بديك الانسان اختي، هذيك الانسان اختي بعيدة عليها انا كل بعد، c'est pas même chose، ما عندناش اختي نفس ال caractère، ما عندناش بزاف د الحوايج اختي. انا niveau في القرايه، niveau انا ما كنخرجش اختي كندير الشوهه، العائلات ماشي بحال بحال، فهمتوا؟ شكون اختي ما كاين شي حوايج لا علاقة. انا واحد الانسانة اختاريت واحد الحياة باش نرتاح. انا واحد الانسانة طلاق طلقته ماشي عيب، كان اختيار ديالي وكنت مصرة عليه، و déjà قلتها لكم. وشنو هو معنى الطلاق؟ الطلاق هو انك كتطلقي المشاكل، كتطلقي ديك النرجسيه، كتطلقي بزاف د الحوايج وكتجوجي براسك وكتعيشي واحد la liberté مع راسك، فهمتي؟ حكايتي معكم او حواري لكم او نصايحي لكم هو انك تهلاي في راسك، c'est tout. وديري علاش؟ لان الحياة ما كتاخد. شوفي انت راه ما دياش خوك ما دياش باك، انت راك دايا ولد الناس، ف donc خوك وباك كيتقلبوا عليك، فما بالك. بزاف د البنات غتجيهم هضرتي غريبه، كاين اللي غتقول لك انا راجلي راه معايا مزيان. ماشي كاع الرجال حبيبتي، حتى انا راه كان معايا ماشي مزيان، كان معايا فوق مزيان. انا قلت لكم السبب شنو هو. انا mon ex كان سليط اللسان، كان دارهم السبب الاول. المهم انا ما عرفتش sais pas واش كيتفرجوا فيا ولا ما كيتفرجوش فيا، ولكن je dis la vérité مع كل احتراماتي، كنقول الحقيقة واخا انني كاين وحدين من la famille ديالي شافوا هاد الفيديو قالوا لي ايمان مابقاش تجبديهم، حشومه عليك، بعدي صافي. ولكن انا الداخل ديالو vraiment انا والله ما بقى فيا الحال، لدرجة باش نزيدكم واحد المعلومة عمري قلتها لكم هذه. حنا فاش طلقنا حتى واحد ما صونا، حتى واحد ما كلف خاطرو قال لي ناري حشومه تفرقتي مع خونا، راكم عندكم جوج بنيتات. باش تعرفوا هنا بنادم قبيح كي داير، باش تعرفوا هنا بنادم مسموم كي داير. انا قلت لكم هما سلالة كدايرين هكا. وانا déjà قلتها وكنتحمل جميع المسؤولية ديالي. واللي عنده شي راي اخر او شي وحده في عائلته غتدخل عندي ولا انا ما غاديش نشرشم، كنجيكم حتى للدار، وهو راه كيعرفني وانتم كتعرفوني مزيان. ما علينا، انا ما كنقولش شي حاجة كذب، كنقول داكشي اللي فيكم. اختي موضوعنا هو تهلاي في راسك وفري. انا كنبقى نصحكم، كنبقى نهضر شحال فيا كتقول كتبقى تعاود الهضرة. اختي كيبقى فيا الحال، راه شوف كنخرج بحال دابا قبيلة خارجه مول الماكياج اللي خديت عليه هذا، كاين في جنان باشا، الناس اللي كيعرفوا كاين في ال rond-point رحبه الزرع سي محمد القصري، عمر به الدار كيدير اثمنه واعرة. تصوروا البنات انا هاد جوج تخوصات حسبهم لي ب 30 درهم، بجوج ب 30 درهم، صراحة واعرين. المهم اختي بزاف قبيلة فاش كنت عنده دخلت مرا وراجلها صغارين des jeunes، تكون عنده هذيك 28 هكا، تكون عندي ديك 20 بحال هكا. المهم ما كيتجاوزوش. البنت دخلات يعني مزيونه ما شاء الله عليها، وهذه مسكينه دارت فيها هكا، شافتني كنشري وكي هو واقف دابا دار برهوش الخلا مجوجه واقف ودير داك ودير واحد التحسينه وسربينا وسربينا. عرفتي انا سبحان الله كنسمع، وليت كنسمع صوتهم لحمي كتشوك. ومسكينه كتختار عكار ديال 13 درهم 260 ريال. شوف ياك ماشي مشكل. شوف الفقر عمرو كان عيب، الفقر ما عمرو كان عيب. حتى حنا دوزنا la misère ودوزنا ودوزنا ودوزنا، الفقر ما عمرو كان عيب. عرفتي شنو هو العيب؟ العيب هي تبقاي في الفقر. كيقول لك واحد المثل صيني، ليس ذنبك يعني الا خلقتي في الفقر، ولكن ذنبك الا عشتي حياتك فقير. هذاك هو الذنب الكبير، ماشي نخلق انا فقير، راه الغني هو الله. كاين انا عندي الفقر، كاين فقر الفكر، كاين فقر الصحة، كاين فقر الحوار، كاين فقر الوعي، بزاف د الحوايج، كاين فقر الاحترام، كاين بزاف د الفقر كنعيشوه في حياتنا، ماشي فقر المادي. بحال دابا شحال من واحد كتقول له الرزق كيقول لك يا ربي امين، كيمشي automatiquement لسميتو الفلوس. الرزق صحة شي راه une fois كتشوفي راسك في المراية واخا بالماكياج ولا sans maquillage وكيبان لك وجهتك صافي ما فيهش شي سر، شي مصيبة كحلة، شي حاجة كتخرج منه، فهذيك اكبر نعمه من عند الله. وقولي اللهم لك الحمد ولك الشكر. هادشي راه فعلا كيقول لكم انا كنقول اللهم لك الحمد. واحد الدعاء ديما كنقولو، عرفتي ما كنحيدوش من فمي، ربي اني لما انزلت الي من خير فقير. هاد الدعاء الى داومتو عليه سبحان الله انا ديما فمي كنقولو ديما بزاف، قد ما قدرتو قولوا ربي اني لما انزلت الي من خير فقير. وسبحان الله عرفتي ربي كيرزقك من حيث لا تحتسبين اختي. المهم ما تدخليش وحده تقولي علاش هضرتي في الدين اختي، راه كنصح انا، ماشي شغلك ماشي شغلك ماشي شغلك، هادشي اللي كاين اختي. انا المهم ديك السيد كيشري لها ديك العكر وفقوس ما عجبوش الحال، عرفتي مسكينه كدير لها وكيدير لها هذاك احمر هذاك rose هذا، حتى اختارت واحد شنو نقول لكم ماشي marron، داير فحال هاد الجوا هكا لونو، دير فحال هاد انا فيش فلوس اختي لكم فيه غير الورق، دير فحال هاد الجوا عرفتي باهت. ما علينا بقيت كنشوف فيه قلت لها يا ولد الحرام، دوز محتاج شي وحده دايرة تبقى قنانفه تبقى دايرة فيها هكا متبعة. باختصار تهلاي في راسك، انا كنصحكم تهلاو في راسكم، هادشي اللي بغيت اختي نوصل لكم. البنات اللي كيسولوني اختي بغينا وصفه العنق، اختي من نيتكم اختي نشدكم اختي، انا راه حاطه الوصفات ما شاء الله، دخلي وبداي تشوفي تشوفي تشوفي. انا شنو كنحط الوصفات اللي الناس ما بقاوش كيشوفوهم وكانوا قدامين، وكنحط الوصفات اللي متتبعات جداد مازال ما كيعرفوش في القناة ديالي. اما انا راه حاطه تبارك الله على 600 فيديو، ارا اختي ما تعزلي، ارا ما تختاري، ارا ما تشوفي، غير لا ما بغيتيش اختي. راه عندي tant د الوصفات، الوصفات العنق، التبييض، الكلف، التصبغات، بحال هذه اللي حطيت لكم ديال الخرقوم اختي، هذيك راه واعرة. وانا الوصفة اللي كنقولها وكنعاودها اللي اخطرهم ديال عرق السوس وياغورت طبيعي، عرق السوس وياغورت طبيعي والنشا، النشا اضافي، بغيتي تزيديه ما بغيتيش هذاك le choix كيبقى ليك. المهم عرق السوس والياغورت طبيعي شي حاجة واعرة اختي ديريها. يعني كل نهار كنحط معكم، قلت لكم انا نحط لكم واحد الوصفة د الرجلين. وديما كنسى، ديما كنسى، ولكن صراحة خصني نحطها لكم، ضروري خصني نحطها لكم اختي. كتحمق. كنشوف رجلي دابا انا مصايبه اختي، الضفيرات فيهم بقاو يدي كنمرض لي بعيد عليكم واحد الصبع، ها هو شوفوه، شفتوه مرض لي. انا حياتي كاملة كنصايب الضفار لراسي في داري وفي الصالون عندي، والناس القدام عارفين القضية. في العيد الصغير اختي مشيت عماني الله، مشيت عند واحد المنقوعه، واحد مولات الصالون، واحد الصالون صغير عرفتي، وجايبه بنتها برهوشه، بنتها يلاه عندها شي 14 عام، دايرها كتخدم لها الضفار ياك. واحد الزبله شنو قلت؟ الزبله واش داك باش كيحيدوا les cuticules ما عندهاش مستيريليزي ولا ما فهمتش، دار لي الضفر abcès. جيت للدار صدق هذا فحال اللي خماج لي، شوفوا ها هو يبان لكم شو كيتقسم في النص، ماشي فحال خوتو. ايوا اختي واش غنقول لك، ولكن للاسف طاحت معايا. عيطت لها قلت لها حشومه، قالت لي لا والله ما حنا اش قالت لي بنتها، قالت لي انا ملي كنت كنصايبو لك راه بان لي ماشي هو هذاك. قلت لها منيتك اختي، قلت لها بنتي سير بنتي سير الله يعطيك الرضا. صافي اختي، ها مشترياتي، ها نصائحي، احبكم في الله. الله يفرقنا اختي بلا ذنوب، ما تعايريني ما نعايرك اختي. اللي عندها شي commentaire زوين تخليه لي، واللي بغات شي حاجة مرحبا، وكنحماق عليكم. الله يسهل عليكم الحبيبات ديالي. والناس الجزائر ناري واحد بوسه ليكم تنتوما، وناس المغرب العربي ولا اللي في السعودية، كلكم كنبغيكم. والمغربيات ديالي هذوك احبائي هذوك، كنحماق عليكم اختي، وتصبحوا على خير. انا دابا شنو ندير لكم، بريو نمشي اختي نيطوايي وجهي ونمشي ندشن اختي الاحموري، نمشي نخرج دابا انا كنهضر معكم درت هكا كنخاف نسرق الزيت. المهم اختي هادشي اللي كاين، كنبغيكم بزاف، تصبحوا على خير. فيديو الجاي ان شاء الله نتلاقاو، ما تنساونيش بالدعم وال partage. احبكم في الله.